المتسابق كرار الغنامي. سيد غزوان، اللجنة الكريمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا حبيبي كرار، بس عدل المايك حبيبي. احسن. جيد. أول قراءة للأنصار. حياك كرار، منين؟ من بغداد. اهلا وسهلا. حياك الله. الأنصار يقولون مثل طيحة مطر على القاع، واحد على الثاني نطيح ونذب رقابنا على القاع من كون الحسين يصيح. ونذب رقابنا على القاع من كون الحسين، من كون الحسين يصيح. احنا ما نهاب الموت ولا نتهزهز ويا الريح. عافية. احنا ما نهاب الموت ولا نتهزهز ويا الريح. ذولا انصار، ذولا انصار يا حسين الطاف، ذولا انصار يا حسين الطاف، ذولا انصار. عافية. الحر يستاهل. طبل الحرب يضحك والخصم غيم. الطيور الطايرة تيهت من الدم. ها؟ طبل الحرب يضحك والخصم غيم. الطيور الطايرة تيهت من الدم. شايب مو شايب هذا وقت زماط. عافية. الله الله. شايب مو شايب هذا وقت زماط، هذا وقت زماط. وظلت روسها من الجثث ما تلم. عافية. وظلت روسها من الجثث ما تلم. شيباته ويطير الروس، شيباته. عافية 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 عافية.